هما تيقولوا شهر رمضان شهر العباده. خويا راه الشهر ديال رمضان ما دارش المدابزه والمطايفات. واش انت ضروري دابز؟ الا ما دابزتيش ما كتقولش راه داز لك رمضان. حليلي داك النهار واحد تلاقيت معاه، قلت له فين غادي؟ قال لي خارج من الدار راني. قلت له علاش؟ قال لي خارج نفطر بشي واحد. قلت له فطر بتمره. قال لي لا ما كدوزليش. قال لي انا الا ما شفت شي واحد. قال لي خويا حمادة وما درتلوش ها ما بعصتلوش وجهو. قلت له انا راجع لور كنهضر معاه. قال لي بحال ما صمتش. قال لي بحال ما صمتش اصاحبي. قلت له على الشيطان. قال لي لا صاحبي بحال ما صمتش. راه كاين هاد النوع، كاين لما خبط شي واحد والله بحال ما صامش. ولكن يا عزيزي المشاهد، اخي بن طايفة، اخي بن دابزه هي ديال العيالات. ويلي ويلي ويلي، العيالات ما كيتفاهموش. المراة راه كدابز، كتبغي تجي تفكر كتستقشى هي شانقه عليك وكتقول لك انت معاها، وكتبقى تسرقك ماق. اختي بغيت غنفكم، دخل سوق راسك. هكا كتبقى تهضر معاك، دخل سوق راسك. لا شكون قربك ليا؟ انا غير وليا، انا غير ما. وفاش كتجي صطافيت وكتجمعهم جملة، كتمشي لل commissariat كتبقى تبكي عليهم، وحقروني ولا انا مساعدتك دايزه ربي العالم وعندي جوج الوليدات وانا اللي عائلتي. راه كاين واحد النوع كيكون جالس في دارهم وكيصوم كيصلي، ولكن الا ما سمعش المطايفه في الدرب بحال رمضان ما كاينش.